الانمي ده اقوى انمي هتشوفه في حياتك. تخيل بقى انك تبقى عيل كحيان ملكش لازمة وفجأة تبقى اقوى واحد في العالم. تخيل. طب صلي على النبي بقى ويلا بينا نبدأ. ده هو كافكا، وبنعرف ان كافكا شغال تبع منظمة تنظيف الوحوش، وكده يبقى عرفنا كافكا شغال ايه. لان المدير نده على كافكا وبيقول له تعالى انت اللي هتنضف طبعا انتوا عارفين انا قصدي ايه. يا عيني عليك يا ابني. وبنشوف كافكا في نهاية اليوم بعد ما خلص شغله كان هيرجع من الروايح اللي هو شمها النهارده، وفجأة بنشوف القائدة مينا. بنعرف ان القائدة مينا دي كانت صاحبته زمان. كافكا بيتجنن اول ما يشوفها عشان هي بقت فين وهو بقى فين. وتاني يوم الصبح كافكا بيبقى رايح الشغل وهو قرفان جدا. بنشوف صاحب كافكا هما بيندهوله عشان يعرفوه على صاحبه الجديد، فبيشوفه بيقول مين اللي جاب الواد التوتو هنا وبيمشي. والمدير طبعا بيقول له يلا عشان تكمل تنظيف وبيكونوا خلاص خلصوا. وكافكا عمال يضحك عليه. انا نسيت اعرفكم صح، الواد ده اسمه رينو. وكافكا بيحاول يلبسه البتاع ده بس الواد ما برضاش عشان بيكون عنده فوبيا. بنشوفهم في اخر اليوم بعد ما خلصوا الشغل كله. بنلاقي ان رينو راح يشكر كافكا على اللي هو عمله معاه، لسه هيسيبه ويمشي. وبنلاقي ان في كايجو هجم عليه بس كافكا انقذه على اخر لحظه. والواد بيفوق كده وبيلاقي كافكا مرمي قدامه ولسه ما عملش حاجه، والوحش هجم عليه مره تانية بس كافكا طبعا انقذه. كافكا عمال يزعله وبيقول له روح اطلب النجده بسرعه، والواد فعلا بيروح وبيطلع يجري. وكافكا بيشتت الوحش عشان يجري وراه ويسيب الواد ويروح يطلب النجده. كمان كافكا بيقدر يعمل كده والوحش فعلا بينتبه له وبيجري وراه. كافكا بيشوف مكان ان هو يقدر يستخبى فيه وكان لسه يقع على وشه بس قدر يلحق نفسه. قدر فعلا ان هو يخش جوه وبيلاقي انه قدامه ازاز بس بينط فيه ويكسره على وشه في الاخر. والوحش ما بيسيبوش وبيطلع يجري وراه. الوحش بيكون شكله مرعب جدا وكافكا بيقول انا هواجهه بس انت تعمل ايه يا ابن العبيطه. فجاه الوحش بيديله خبطه بيطيره بعيد وبيقدر يجرح. نهايتك بدري قوي يا عم كافكا. وكان خلاص الوحش لسه هيبلعه بس رينو اتدخل وقام مديله بالبتاع على وشه. كافكا بيزعله بيقول له يا عم انا مش قلت لك اهرب انت. ورينو بيقول له لا يا عم ده انا اكبر غلط عملته ان انا هربت. وكافكا بيحاول يقوم كده ويضرب الوحش بس الوحش بيدي رينو خبطه بيطيره بعيد. بقى بنشوف نمر هجم على الكايجو. بنعرف ان فريق الانقاذ وصل. ايوه هي دي مينا يا جماعه. ثواني معدوده قدرت تقضي على الكايجو. نشوف رينو وكافكا وهما في المستشفى وقاعدين بيتكلموا مع بعض. وفجاه بتظهر لكافكا حشره كده شكلها غريب جدا والواد بيكون مصدوم. الحشره بتخش في بق كافكا وكافكا بيقعد يصرخ ورينو بتخض عليه وبيقوم عشان يشوفه. فجاه بيلاقي قدامه كايجو. والواد رينو يعني بيجيب شاشه من بعد اللي شافه والاتنين بيتجننوا قصاد بعض. وبيبقى في راجل عجوز بيشوف كل اللي حصل وبيتصل على فريق الانقاذ والاتنين بيفتكروا اللي حصل في الوحش. كافكا بيروح عشان يبين للراجل ما فيش حاجه بس الراجل بيجيب شاشه. وكافكا لسه بيحط ايده على السور والسور كله بيتدمر. ايه القوه دي يالا. كافكا بيبقى فرحان جدا انه بقى عنده قوه خلاص والناس كلها بتشوفه. هيجري على الشباك عشان ينط بس بيكسر الحيطه كلها. والواد بيتصدم جدا من قوته بيبقى فرحان جدا وبيقول بص على عضلاتي. وطبعا بيطلعوا يجروا خلاص هما في الشارع بس كافكا بيكون مزنوق وخلاص عايز يخش الحمام وبيتجنن جدا وما بيعرفش يعمل ايه. مع الحمام من مكان غريب والواد بيتجنن جدا وعمال يتمرمغ في الارض وماسكه. بيحصل انفجار قريب منهم وكافكا بيبقى عايز يروح بس رينو بيهديه وبيقول له لو رحت هتموت. وفعلا بيطلعوا يجروا خلاص عند الانفجار وعماله تعيط. وبنلاقي ان امها محشوره في الخشب والبنت بتحاول تساعدها بس فجاه الكايجو بيشوفها وبيكسر الحيطه عليها وكان لسه هياكلها. بس انت متخيل ان كافكا هيسكت؟ لا والله قام مدي للوحش واحده قام مطيره بعيد. مصدق القوه اللي معاه وبيروح عشان يطمن على البنت بس البنت بتخاف منه لان الكايجو رجع تاني. وفجاه كافكا بيتعصب جدا وبيقول له ده انا هفشخك يالا وبيديله واحده بكل قوته وبينطره في الجو وبيفرقعه. الطمه دي يا كافكا. فجاه الجو كله بيمطر دم بيكون هيموت من الفرحه. والبنت الصغيره بتشكره وبيقدر يظهر وشه وبيقول لها ده اقل حاجه عنده. وبيمشي وبيوصل فريق الانقاذ خلاص كلهم مصدومين من حجم الدمار اللي هم شايفينه. بيروحوا عشان يشوفوا البنت ويسالوها ايه اللي حصل. والبنت بتبقى مرعوبه جدا من اللي حصل. والقائده منها بتروح تسالها وفعلا بتقول لها. والقائده منها بتصدم من اللي البنت قالته وبتقول لها ان في كايجو كان بيتكلم ان كافكا خلاص اتصيد على الفضائيات. وبنشوف الراجل العجوز ده وكان عمال يقول لهم كان عاوز ياكلني. والمدير بينده على رينو وبيقول له ان كان في جواب جاي لكافكا. شوف في الجواب ان كافكا توافق عليه ان هو يبقى مقاتل. وبنشوف رينو هو بيجري على كافكا عشان يعرفه ان هو اتقبل لعمل الاختبارات. اول ما بيشوف كافكا بيقوم طاير ومديله بالرجل في جنبه وبيقعد يشتمه بيقول له ان انت ظاهر التحول بتاعك. وبيقعد يشتم فيه وبيقول له ان انت لو حد شافك هيبلغ عليك. وكافكا استخدم التحول بتاعه تاني وقام رينو قال له طب والله انا ماشي. فعلا رينو بيسيبه ويمشي. وتاني يوم بيروحوا على مكان التدريب يعني واحد ورا التاني بيبداوا يحضروا. وشكلها كده هتولع يا صديقي. بنشوف البنت دي اللي اسمها كيتورو بتقدر ترفع العربيه بايد واحده وبتكون قويه جدا والعيال كلها بتتصدم. فجاه بتقرب على رينو وكافكا وبتقول لهم انا شامه ريحه كايجو. بتروح فعلا عشان تشمهم بس رينو بيحاول يقول لها مفيش حاجه. لسه ما كملتش كلامها وبتلاقي ان كافكا سابهم وراح يهدي العربيه. الله على ذكائك يا كافكا. البنت بتبقى مستغربه جدا وكافكا بيقول لها انت ما تعرفيش مين هو كافكا. صاحبه طبعا بيتهبل عليه وبيقعد يسمعه كلام ملوش لازمه. بنشوف كافكا والعيال وهم طالع عينيهم في الاختبار ده وبنلاقي ان كافكا درجاته معفنه جدا. كافكا بيقول لا انا لازم اشد على نفسي شويه. وفعلا الواد بيجيب اخره في التمرينات وبيبقى العيال كلها بتتفشخ برضه معاه ان هو في الاخر جاب مركز تعبان جدا. والبنت كوكورو بتروح عشان تتنمر عليه تضحك عليه شويه وبعدها بتسيبه وتمشي. وبنشوف القائده
كوكورو وهي قاعدة بتراجع أوراق العيال اللي مقدمة على الاختبار، وبتشوف طبعا كافكا. بنشوف العيال كلها متجمعين قدام البوابة اللي هيخشوا يعملوا فيها الاختبار. طبعا القائد كوكورو كان عمال يديهم التعليمات وإن هم هيخشوا يحاربوا في الكايجو اللي جوه ده شكلها هتولع بقى. طبعا كافكا ورينو بيكونوا مرعوبين جدا وكانوا هيشوفوا على نفسهم، والعيال كلها بتبقى شكلها متحمس جدا لأن هم كانوا هيموتوا. بنشوف كافكا وهو واقع في الأرض وجايب شاشة، والبت كوكورو بتبص عليه وبتموت من الضحك. وبنشوف كل واحد واقف قدام البدلة بتاعته وبيستعدوا عشان يخشوا جوه للكايجو. بنعرف إن البدل دي مش عادية خالص وإنها زي البدل الخارقة كده. البدل دي بتقيس القوة الجسدية بتاعتهم، والكل بيشوف قوة البت كوكورو بيكون مصدوم جدا منها. حتى القائد شيشورو بيتصدم برضه من اللي بيشوفه لأن 46 دي طاقة عالية جدا. بنروح لصاحبنا الغلبان وبنلاقي إن هو بيحاول يطلع أي طاقة ولكن طاقته بتكون صفر، والواد بيتعصب جدا والقائد بيقعد يضحك عليه. ده إيه صفر ده يا ابني؟ ده أنت مش هتاخد 5 دقايق جوه. والقائد شيشورو بيخش عليهم لآخر مرة وبيحذرهم إن لو حد اتقتل أو حصل له أي حاجة وهم اتدخلوا فكلهم مرفوضين. خلاص كلهم دخلوا عند الكايجو وشكل كده الدنيا هتولع. وبنشوف إن الدنيا كلها متراقبة بالكاميرات الدرون. وبنشوف البت كوكورو بتكون سريعة جدا والكل بيتصدم من سرعتها وبتقضي على أول كايجو. ده إيه السرعة دي يا بنت اللعيبة؟ البت دي بتبقى في حتة تانية خالص يا جماعة. وطبعا كلكم عارفين إن صاحبنا لو استخدم الكايجو بتاعه يبقى في حتة تانية هو كمان خالص ويبقى أقوى منها ويحط على الكل. ونشوف كافكا ما بيكونش قادر يشيل السلاح حتى، ده من أولها كده يا حلاوة. ويبص على الدرون كده بيعرف إن القائد مينا شايفاه، والواد بيتحمس جدا وبيرمي البندقية بتاعته بيمسك المسدس عشان طبعا أخف. فجأة بيظهر قدام الكايجو وبيرمي عليه قنبلة صوتية عشان يشتته. كافكا بيقول لصاحبه اضرب على بطنه بسرعة عشان دي أضعف نقطة في الوحش، وصاحبه بيكون مستغرب. وكافكا عارف المعلومة دي عشان كان شغال زمان في تنظيف الوحوش. يعمل كده والوحش بيتدمر في ثواني، وبيكون كافكا فرحان جدا باللي هو عمله. كل قاعد بيتفرج وبيكونوا مبهورين جدا من كافكا، والفرحة لسه ما كملتش وبيظهر كايجو من العدم ومسك الواد كافكا وشكلها دي النهاية. والكايجو بيحدف كافكا بيده وبنشوف حجم التضرر اللي حصل لكافكا، والكل قاعد بيتفرج عليه. انتوا بتتفرج عليه يا عم انت وهو؟ انتوا سايبين الواد لما يموت ولا ايه؟ بنشوف ان الكايجو خلاص قرب على كافكا وبشكل دي النهاية ولا ايه؟ كافكا بيحاول يقوم ومش قادر والوحش خلاص بيقرب عليه وشكله هياكله. ومرة واحدة بنلاقي الكايجو اتفرتك. هو ايه اللي بيحصل يا جماعة؟ وبنلاقي البت كوكيرو هي اللي عملت كده. ده ايه الجمدان اللي انت فيه ده يا بنت؟ بتقعد تتريق على كافكا شوية وبتسيبه وتمشي. شوف كافكا واقع في الارض ومش قادر يقوم، والقائد شيشورو بيقول له انسحب. كافكا بيفاجئهم كلهم بيقول لهم على جثتي، ده انا اموت هنا احسن لي. وكلهم بيتصدموا. كافكا بيحاول يقوم وفعلا بيقوم وطاقته بتتحرك وبتبقى واحد من 10. الله يا ابني عليه. وبيبص لهم كلهم وبيقول لهم انا هنجح انا هنجح، والكل بيتصدم كده من اللي بيقولوا كافكا. وبكده يبقى خلص معانا الجزء الاول من حكايه كافكا، ولو عاوز الجزء الثاني اكتب لي تحت في التعليقات. ويا ترى انت شايف كافكا ينجح في الاختبار ولا ايه؟ واهم حاجه طبعا ما تنساش تصلي على النبي وسلام.